ما شاء الله الجو، ما شاء الله ما شاء الله، عم بتمطر. زي المالديف صح؟ زي المالديف. ابراهيم طلع بهذا الجو، يا الله طلع ما شاء الله. شوفوا شو وصل إيلان اليوم هدية لإله. أول إشي أيوة كيف تفتح؟ لا كبسها كبستين كمان مرة. هلا افتحها. شوفوا شو طلع له. Oh my God, oh my God. سوبر ماريو. اشوف افتح لنا اول وحده. Mama, now will be like real Mario. I wanna be like real Mario. اها يلا فرجيني، افتحها. كيف افتح؟ هيك؟ لا هيك بتفتح، هيك افتحها هيك لبرا. الهدية وصلتنا من فوكس سينما، يعني في كمان 2 ticket نروح نحضر فيلم أنا وإيلان. اليوم؟ فيلم سوبر ماريو اليوم؟ لما يكون موجود. فرجينا شو فيها هاي. هاي لامبا. لا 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 أنا اضويها، بدها شحن يمكن. هيها بتضوي. يي ما احلاها. ديدين كثير wow. okay بدي اعمل صوت. شو هاي؟ يمكن بدها شحن. okay نشوف الاشي الثاني. شوف هدول اللي يفتحوها. يلا افتح اللي بعديها. 2. هاي ايش هادي؟ شو هاي؟ كيف افتح؟ دقيقة دقيقة دقيقة. فتحت. افتح. ها ها glasses. اشوف البسهم. ماريو glasses. يلا اللي بعده. كيف احطه هيك؟ هذه خليها هيك. اللي بعده. اللي بعده ماريو dress. ليش كل شيء ماريو؟ عشان ال team ماريو، احنا بنحكي عن فيلم ماريو. صح. هلا هيك. لا مو هيك. حضرنا ماريو. wow حضرنا ماريو 2 مرات. هذا الجديد نازل. كيف انت تفتح؟ يا okay. انفتحت. سوبر ماريو 5 و moustache. في كمان هذا. شوفي شنب. هذا الشنب بتلزق تلزيق. هاي gloves. خلينا I wanna wear it right now. بالعكس يا ماما، بالعكس هذه هون. اسحبها. إيلان صار سوبر ماريو. اسكت. لا هاي ماري، لا هاي لويجي. لويجي، هذا لويجي. وبعدين في هون المتساج، حط له شوارب. okay اللي بعده. هيك كثير حلوة هدول. حلوين. السوبر ماريو. okay هاي تي شيرت لما نروح نحضر سوبر ماريو تلبسها. خذ طلع، ما احلاها ال T-shirt. nice. حييجوا يحكوا yay إيلان حيحكوا wow نياله. وهذا دفتر. هي فوق Mario stuff. فرجينا اياه. قراءة قرآن. قراءة قرآن. شو هاي؟ Stickers. Stickers و شو هاي كمان؟ هاي للأقلام. أقلام هاي ايه لل school. كيف رماها، للمدارس وهيك اشياء كتير حلوة شكلها. شو هاي؟ هذه جزدان تحط فيه مصاري. هاي تبعتي. اه. هاي تبعتي. ايوه. باخذ مليون. تصير تحط فيها مصاري. والله هاي تبعتي، هاخذ كثير مصاري. زي اللي انا بحملها. حلوة كثير، حلوة والله، cute. شو هاي؟ هاي بيقولوا لك enjoy the goodies inside your very own Maestro box. شو يعني؟ هذا ال Maestro box يعني نبسط بالاشياء الموجودة. And get ready for adventure that's out of the world. Join Mario, his friends and some brand new faces as the let me try. Okay، هذا بيحكي لك انه انبسط بال box هذا as a gift. Okay، خلينا نشوف شو في كمان. لسه في كمان واحدة. It's a bottle. Mario bottle. كتير حلوة. في كمان في اثنين الكب كيك كمان. اه، في الكب كيك، ما احلاها. ايوه، مناسبة جدا لمدرسة إيلان. Thank you very much. اخر واحدة. يلا، اخر هدية. شو هال Maestro box الحلو؟ اكبر مايسترو. شو هال Maestro box؟ عن جد حلوة. في شي جواتها؟ لا، بس شنطة. في شي جواتها. عادي، شوف، بس هي بس شنطة. حنشوف شو جواتها. ما حيكون شي جواتها يا ماما. حنشوف. Okay. شو؟ Wow، كتير حلوة. فيش شي جواتها يا هاي امي. للقلمات. اه، للقلمات. يمكن للورق. والله ما في شي جواتها. هاي بتحط كل الاشياء اللي انت ربحتها فيها. هاي بتفتح هيك. وين؟ لازم تكون هيك، شدها. ايوه، شوفوا cute. باكيت. تفتحها، تحط كتبك فيها. كتير wow. Thank you على ال gift اللطيف، thank you. وين ال box تبع؟ بدي اسكره. خديها. احلى اشي ال box. يلا بنستخدمه بالهذا. شو؟ بس بستخدمه، بحط فيه اشياء مهمه. هاي تبعيتي. Okay، يمكن لا، بالعكس بالعكس. استنى استنى. ايوه، شوفوا ما احلى. عن جد كتير حلو، عن جد كتير حلو. احنا حبينا ال box اكتر من الاشياء. كتير creative، قديش هم creative بالاشياء هاي. روح جيب الكب كيك فرجيهم. بدي اعملكم مفاجآت إيلان. شوفوا ما احلى الكب كيك اللي وصلنا كمان. تعال نفرجيكم. بدي اجرب هيك. مو هلا، بدنا نجرب بعد الاكل لانك ما اكلت ولا اي شيء. بيضة. هاي رهانة طبخت وبناكل هلا. اكلت بيضة. Wow.